دخلت اليوم Free Fire ولقيت الحاضنة هي موجودة واللي هي الملك الشجاع، معي 46 بطاقة وال skin بكلف 7 احجار و3 مخطوطات. مباشرة بلشت احرق عليه، واكتبوا لي بالتعليقات قبل ما تشوف الفيديو كامل هل تتوقع اني جبت ال skin ب 46 بطاقة حاضنة او لا. طبعا انا معي 12 حجر مسبقا، فلازمني بس المخطوطات اخواتي. وهون طبعا سرعت المقطع عشان تشوفوا الحرق وما تملوا. وشوفوا هون شو طلع لي، صار معي مخطوطتين ولسه كان بقيان معي اكثر من 20 بطاقة، بس المخطوطة الثالثة فعليا عذبتني وطلع لي حجر، وهلا بعد شوي بيطلع لي حجر ومخطوطة مع بعض، تخيلوا اخواتي. وهيك من بعدها صار المخطوطات عددهم كامل معي، ودخلت على السريع اخذت ال skin الذهبي. صراحة اكتر شي عاجبني فيه واللي هو الجناحات مع التيشيرت، صراحة اسطوريين. واكتب لي انت بالتعليقات لو كان معك جواهر او معك بطاقات حاضنة شو رح تختار من السكنات، الابيض او الازرق او الذهبي. ولهون بنكون وصلنا لنهاية المقطع، لا تقصروا معي بال like وال follow، وبشوفكم بفيديو جديد. سلام.